هلا بكم يا زوار الحسين، ادخلوها بسلام آمنين. يا هلا بكم يا زوار الحسين. مواكب فرقة العباس حيتكم يا زوار الحسين. هلا بكم يا من نتمنى خدمتكم. يا زوار الحسين. نعد والله لحظة على جيتكم. يا زوار الحسين. والله تقر العين والعباس شوفتكم. يا زوار الحسين. نحن في سوح الجهاد الموت نحذو ركبه، ها هنا الزائر بالخدمة نجلو كربه. أمس عالساتر بدينا سلاحنا، طريق الخدمة حملنا ارواحنا. غصن زيتون حملنا في اليدين، يا هلا بكم يا زوار الحسين. غصن زيتون حملنا في اليدين، يا هلا بكم يا زوار الحسين.